السلام عليكم ورحمة الله وبركاته l'équipe، واش راكم؟ كيف الاحوال؟ واليوم رجعنا لكم فيديو جديد. بعد ما وهنت وتعبت وانا نحوس على خدمة في البلاد، ضيعت حياتي وانا ندور من بلاصة لبلاصة، ما لقيتش خدمة في البلاد، واخيرا والحمد لله جتني فرصة نخدم taxieur في برشلونة، espagnol، el espagnol، نخدم في الاسبان وبكواغطي، مانيش حراق، رايح الاسبان بقدري نخدم taxieur. بصح باين باللي مش في الحقيقة. واليوم رجعنا لكم بلعبة Taxi Life City Driving Simulator. وقبل ما نبداو برك l'équipe، حبيت نفكركم ما تنساوش ديروا like واشتراك، يعني باش تدعموني، يعني عبالكم نتعب شوية انا في الفيديوهات ما دبي. بسم الله. قال لك ادخل الاسم، نكتبوا ال taxieur، يعني باش نكتب اسم la langue، نكتبوا ال taxieur، اسم شركة الاسم، نكتبوا الطاكسي العالمي. اصبر، الطاكسي لا، ما قدرتش نكتب طاكسي عالمي، كاين حد شغل، نكتبوا من العالمي. هاي بسم الله، راح نبداو حياة جديدة. Welcome to the vibrant city of Barcelona. Hey there, welcome to our driving school. او Before you hit the bustling streets of Barcelona to ferry people around, we gotta teach you how to drive first. قال لك لازم قبل ما تبدا تخدم يعلموك تسوق. ما مش كيما انا ادخل برك، لازم تتعلم تسوق قبل. معليش، هضرت، راح نسكيبي برك، ممكن نقدر نسكيبي هنا. ايوا، تخطي برنامج التعليم، يعني ندخلوا نسوق وتغلط تمسخر بيا. عقب عقب برك. مرحبا بك في Taxi Life، اذا كنت ترغب في ضبط حساسية التحكم، روح برك. قال لك بتشعلها راسك. ايوا، نوضنا الطوموبيل، مين نشوف الزبائن، ها ال map، با با با، هضره كبيرة. قال لك لازم تروح للكراج قبل ما تقدر تهز اي زبون، لازم تروح للكراج قبل. OK، نروح للكراج. هاي بسم الله. كي تمشي وانت ال frein ما طالعش كيف، لازم تهبط ال frein. قال الناس تعدي، لازم تسوق قدامك في GTA هناك، فاهم؟ شوي، hop، حمراء. لا لا، مش الدرجة هذه، نحترم قوانين المرور. هيا برك، الكراج وينو؟ ايوا، ها الكراج. شفت واش كان في الكراج؟ تقدر تشري طوموبيلات وتعدلها با. ايوا، كيما دركا اصلاح كامل ب 100 يورو. اذا عندي 3000 يورو، عندي 3000 يورو، واش خاصني؟ c'est bon، نحبس برك خدمة، نعملوا l'essence، نعدلو، نعدل منها، c'est bon. هكا هنا هكا درنا كلش، عمرنا l'essence، عدلنا الطوموبيل، نظفناها، كلشي réglé. Hop، نقاري وانا الصح. اقرب زبون ها هو ايبيزا، هاي ايبيزا، بس نمشي ايبيزا وزي ضربته بعين، خبطت فيه direct. هي مرا ولا مرا، معليش. ايوا، c'est bon. Hi there. Jeune صغير، اي مليح. ونروحو وين رايح frère؟ بعيدة، ما نديرش. اسمح لي، والله مش في طريقي، ما كانش هناك فيها هبطة. معليش، هاي بك نتحركوا، والله ماهيش في طريقي وكل I should report you to the وش كان البار هذا اللي تاع نسبة الرضا تاع العميل اللي كان عجبته السوق ولا لا؟ بيم بيم بيريم بيم بيم بيريم. قال لي ابطأ، نسيت والله اسمح لي، لازم نمشي بشوية، نسيت. عجبتك هاك ولا زيد نقص؟ يهضر معانا في ما تقيمش، معليش. زوين طوين. Trying to kill us? هاتو واحد قتلونا. لا لا، اسمح لي، والله ما قصدي، يا ربي دوك نسلكنيش ولا كيفاه باش درنا. لا ايوا، هاي من وصلنا، معليش. Driving improves before someone gets hurt. ها اذا اعطاني 400 اورو، قال لك صبر العميل 4 على 100، كير كفر عليا، والتقييم تاعو في العالم عطاني نجمه واحدة. المسافة 20 كيلو، لا 2 كيلو، 2 كيلو، 2 كيلو، 400 اورو. لا غير خدمة، كاين الخدمة في l'Europe، كاين. روحوا خاوتي، ما تجيوش حراقه برك، روحوا، كاين الخدمة في l'Europe. لازم نروح للكراج نعدو الطوموبيل في القناعة. او كاين واحد هنا بعد، ها هو، ايوا هذا بعد. طيب وين هو؟ هنا. ايوا ها هو جا. كفاه نقاري في التروطوار، معليش، هو اللي طلب. قال لك الزبون دائما على حق نفسه. بعد تروح نرجعك وين جيتي. الله بعيدة بصح معليش، كي جيتي انت. اح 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 اح، اسمحوا لنا، اسمحوا لنا، اسمحوا لنا، اسمحوا لنا، اسمحوا لنا. اهرب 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 اهرب. احي، اي اي اي، c'est bon، ما نزيدش نعاود، ما نزيدش نعاود. طيب. A few moments later. قال لي هذا ما قاليش ما تنقص، ما دوك نزيد. هاي شوف درفتها، درفت في نص المدينة، قيم لي درفت برك. فشل فيك من المهمة، نفذ صبر العميل، قم بحذر المرة القادمة. يا سما قطعتي لي رزقي، سما رزقي، سما قطعتي لي، معليش. كاس زبون خلاف، كاس زبون خلاف. ايوا، ها واحد هنا، نديو هذا. هاي ايوا، منا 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 منا. نحبس له هنا، ماش مشكل frère. درك هذا نحاولوا نسوقو قدام، نحاولوا ما نديرو حتى حادث، نسوق بشوي، ندير له واش يحب، بالك يسلكني شر ما ندخل 500 اورو ولا ما بليش 10 ملايين الله bien. ايوا شكون هذا؟ مش hop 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 hop، هاي وين تروح؟ بعيدة شوي، بصح نديك، ما كانش مشكل يا اخي. normal نزرب شوي ولا شو هنا برك ديك bien خلاص اخي. normal نقص هكا، ما ديرونجاش، نقص في نص الطوموبيلات. Normalement نضرب دورة من هكا ونرجع. طيب انا بلي مش نرجع هاي. معليش معليش، مش مشكل مش مشكل. La police قال لك حصلت على مخالفة خاطر سكت العكس، 10 اورو. معليش، دوك يعوضني هذا اللي هكا. Bien هكا bien برك بالسيف. صبر العميل 18، زدنا شوي 186، خاطر قريب 186 اورو بركة. معليش نعكبوه. وعلى عطاني نجمة واحدة. جماعة خليف نديوها منها برك. ارواح قاري وباي، اطلع اطلع معنا كهل شايب. معليش نحط لك 40 كيلو، انت تخاف بالك من ال vitesse كلش من لوموكش. ها واش حاب تسمع؟ الحاج شعبية، حطوا لك شعبية، ما كان حتى مشكل. اصبر برك، قديم جزائري باينة تاع 2 ملايين vues. هذا يعجبك؟ راح البين والهوى وغيوان. تعجبك هكا؟ حمرا، معليش نعديوها. دفها لي وانا بقرايحي للادي. Bien، تفكرت الزمان ها؟ ايه، على بالي على بالي. oh la police، يا ربي، لقد تسببت في تصادم. سمحوا لنا، معليش، سمحوا لنا سمحوا لنا سمحوا لنا. عندنا الشيخ لازم يوصل بكري، مرض عنده cancer، لا غلط. سأجاز في سير. لا سمك بخصيني، معليش نحبسو شعبي، خاصني نحبسو له شعبي. قال لي الخطره الجايه روح à pied وما نركبش معاك. معليش، زعما درت لك غوستوك وانت بقصيني. معليش معليش، حطيت له شعبي، خلويتو، وصلته. قال لك نفذ صبر العميل. نشوف كاش كاسية مرة خلاف، كاش client خلاف شاك كل. بعد نروح عند هذا، ضرب شوية. ايوا هكا، هذا هو. هيا اركب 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 اركب. هيا الحاجة هاي كهلة ما انت اللي كوبيتي الانترنت من 24 يكوبيو الانترنت. الله مش كيما هكا الحاج. يعني على بالي انت كهل وما تفهمش وما تستعملش الانترنت. كيف نشري القش في البالكون. لا واش تسمع الحاج؟ ما قلتي لناش، ما خطاكش. واش تسمع؟ اناشيد؟ مش مشكل، اناشيد معاك اشتغنا وكلش، نتفهم الحكايه. انا قلت بالك تسمع قران، بصح قال لك اناشيد. معليش مش مشكل. A few moments later. الشوق يبان باغترابي اي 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 الغايات من السحاب من يأمنك يا دنيا الغواري. Do you know what's worth seeing in Barcelona? قال لك ما تعرفه يستحق المشاهدة. نرد عليه: العمارة، عمارة رائعة. What do you recommend checking out? التحقق منه فن الشارع. Amazing murals. I can أنا قديم في see you're really into art. نحب الفن هذيك هي. نعم. Yes, I love أحب art. الفن. It really makes you دقيقة نحبسوا الغناء برك، مش الغناء، أنشودة. How do I find them? يلا راني جديد أنا Just طالع go for a بصح. walk and carefully look around to spot one. أيوة. Yeah, I'll be more aware of it on my next وعين في جولة sightseeing tour. ايوا شوف شوف الصبر تاع العميل زاد. وقلت لك نديرو قصور شي كي هضرت معاه وقلت له شغل نصح شوف بالفن، يدور هكا يدور نزهه ويشوف الفن المعماري وكلش، فرح زاد الصبر تاعو. تصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، حياة بنور هدى. هيا الحاج فضو فضو صواردك. صبر العميل 63، ثلاثة، تقييمي 4 نجمات، التطور ملحوظ، وسلكني 606 اورو. باش معنى 606؟ 12 مليون، كثر كثر، 12 مليون، 12 مليون ونص في كورسه واحده، 12 مليون ونص. الله شي حط له اناشيد، حكيت معاه، هذيك هي. شوفوا اخر زبون لنا لو هذا هو اقرب واحد في طريقي. هاي يطلع الهاج، يطلع الكهل، يطلع يا الكهل. هاي. واش لك هذا هو اللي كوبينا نتمنى باش الاخر مش لهذا. Hi there. Are you trying to kill us? لا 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 لا، كنت حاب نبدل لك الاذاعة برك. شبيك هذا؟ صبر نشوفو نديو هذا. ايه، بعيدة تقتل، بعيدة تقتل. نكملو قد قد هي، ما نقدرش نقص منها وخلاص، الله غالب. راح الصبر تاعو راح ينفد، قادر يحبس، بصح معليش نقصو. Trying to kill us? معليش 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 معليش، هيا برك. المهم توصل، المهم توصل، المهم توصل، هيا. Do you even have a driver's license? عندي رخصة سياقة صدقني، بصح لا لا يا كنت حابب نوصلك بكري. وش بيه هذا؟ انا هنا نحبس، c'est bon. الناس قاعدين فيا، مش قاعد يحترموا فيا، قاعد يشكوا في السوقه تاعي، يقول لي عندك رخصة سياقة ولا لا. نحلبوها خدمة كيما في اوروبا، انا نبقى نرجع لبلادي ونخدم في بلادي ونحلبوها لي. المهم l'équipe، ماداك وصلتي واللحظة هذه، ما تنساوش برك ديروا like واشتراك، وكتبوا لنا في ال commentaire اللي كان حابين تشوفوا العاب خلاف كيما هاك، ولا ندير جزء ثاني، ولا اكتب اي حاجة في ال commentaire، والسلام عليكم.